من خلال السؤال اللي هو سأله لي ده عن الأنشطة الأسبوعية اللي بعملها، واللي من خلاله كمندوب مبيعات يسألني سؤال زي ده، أهو ده خلاه يعرف طريقتي واتجاهي في اكتساب عملاء جداد. وكمان من تكملة إجابتي للسؤال اديت له قدر كبير من الفجوات اللي المحتمل في أنشطتي وفي عملياتي، يمكن في النهاية البرنامج بتاعه يساعد. دلوقتي لو سألتك على برنامج مشهور للبياعين زي السي ار ام، برنامج إدارة علاقات العملاء، لأننا هنستخدمه في مثال جاي، فتفتكر إيه هي المشاكل اللي المفروض البرنامج بيحلها؟ لأن البرنامج بيحل مجموعة كبيرة من المشاكل. أنا هقولك. في المقام الأول البرنامج ده بيساعدك إدخال أعمالك كلها وتتبع وتنظيم أنشطة المبيعات من بداية رسائل واتصالات وإيميلات لحد اكتساب العميل واكتساب عملية معاه. دلوقتي اسمحوا لي أقدم لكم أسهل إطار عمل ولكنه قوي وشديد كشدة ضوء الشمس على القيادة والتنقل في منطقة نجاح المبيعات. هم 4 حاجات بنسميهم الأربع اهتمامات. أول حاجة الكشف عن المشكلة لو كان في هناك أكتر من مشكلة واحدة. إيه المشاكل المهمة واللي لازم تتحل الأول أو الأسرع؟ وده مهم جدا لأنك بتساعد العميل كمان على تحديد أولوياته في معالجة المشكلات الأكثر اهتماما. تاني حاجة واللي لازم يتم تحديده هو ايه تأثير المشكلة على العميل، وده المكان اللي هتحدد فيه المشكلة. لو فشلت في تحديد حجم المشكلة فبالتالي مش هيكون عند عميلك مقارنة نسبية لما تيجي تكشف سعر حلك ليه. على سبيل المثال لو اتكلمنا برضو عن برنامج السي ار ام، برنامج إدارة علاقات العملاء، ولو ذكرت انه بيساعد 20% عملاء اكتر كل اسبوع، لو بصينا على ده وشفنا وانا مثلا عندي 10 عملاء محتملين في المتوسط اسبوعيا، فان الحل ده كده هيساعدني في كسب زيادة زبونين جدد كل اسبوع. دلوقتي لو كان متوسط كل عميل 20,000 جنيه، فانه كده هكسب 40,000 جنيه ونشاط تجاري جديد كل اسبوع، وده اللي بيعادل 160,000 جنيه شهريا باستخدام البرنامج. دلوقتي تقدر تعرف قد ايه مهم قياس حجم المشكلة. ثالث اهتمام هو الاجتياح والتدخل، وهو مجموعة فرعية من التأثير اللي بيصل عبر مؤسسة العميل والبحث عن تأثير المشكلة اللي ممكن يواجهوها. وعلى سبيل المثال لو ما قدرتش أحسن اكتسابات عملي الجديد فمش هعرف أعين أشخاص أكتر، أو هقدر أحمي موظفيني من المشاكل اللي ممكن أحطهم فيها. ممكن يكون الاجتياح له تأثير كبير على العمل نتيجة عدم حل هذه المشكلة. الاهتمام الأخير وبيقولوا عليه الجبل الجليدي ايسبرج، وده السد اللي بينك وبين العميل اللي بيمنع العميل من حل المشكلة قبل اجتماعك. بشكل عام يميل الجبل الجليدي للمعرفة والوقت وميزانيتك وفلوسك. من خلال بقى خلعك ومحيك المنطقة دي هتكشف عن أي إعراضات محتملة ممكن كانت عند عميلك واللي ممكن كانت تمنعهم من الاستمرار في الحل بتاعك. طيب تعال نجمع كل ده بقى مع بعض ونشوف ايه هي الآثار المترتبة على فعالية إطار عمل الأربع اهتمامات. انت كشفت عن المشكلة الرئيسية وهي عدم نمو العملاء الجدد. انت حددت ان كل عميل جديد هيساوي 20,000 جنيه لعميلك، وده منه تحدد التأثير. انت ناقشت الآثار اللي ترتبط على ايه ممكن يحصل لو فشل عميلك في كسب أعمال جديدة زي مثلا تسريح عمال أو الكلام ده. وانت عرفت واتأكدت من أسئلتك ان العميل ببساطة ما كانش عنده معرفة لحاجة أو حل يقدر يحل المشكلة زي حل البرنامج بتاعك. انت أصلا حددت مشكلة في دماغ أو في ذهن العميل، وهي مشكلة 160,000 جنيه شهريا، فمع اعتبار البرنامج بتاعك ب 1200 جنيه بس في الشهر. دلوقتي لو انت حطيت نفسك وكنت انت العميل، هل كنت هتدفع 1200 جنيه كل شهر علشان تكسب 160,000 جنيه وكمان عملاء جداد؟ اللي هو فين أمضي، صح؟ طرحك لأسئلة خارقة بتركز على مشكلة العميل ومتابعة إطار عمل الأربع اهتمامات اللي اتكلمنا عليهم هتخليك في وضع مثالي، رجل استشاري موثوق بيه ومستعد لحل مشكلة العميل.